السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيديو النهاردة هنشوف فيه أماكن بلوب شحن وكمية فريون للبي ام دبليو الاي 60. هنا بلف الهاي بريشر محشور، ما تفهمش حاشرينه ليه. ادي اهو. وهنا بلف اللو بريشر او الضغط الواطي. هنا دي الليبل اللي عليها كمية الفريون، بتاخد 810 جرام. طبعا فريون 134 وبلس اور ماينس 10 جرام. يا رب يكون الفيديو عجبكم. السلام عليكم.